عندك الأمور جاهزة؟ كله جاهز معلم. وما تنسى أنك هنيك شقفة شوفير بتسوى فرنك، عم تفهم ولا عيد لك؟ لا لا أكيد. بس هلا ما لازم تعرف أكثر من هيك، أنت بس توصل بنبعث لك كل شيء. تمام معلم. مع مين عم؟ كأنه بس بدك تخلصي مني. لا الله يسامحك يا بنتي، بالعكس مو بدي أخلص منك، بدي إياكي أنت تخلصي من هالوهم. شو بدك أنا حاضر. رقم قدامه 9 أصفار.